يما يما ايش بيك؟ ليش بالشارع؟ صاير خاله. شكو؟ ايش صاير يوم؟ بس غير تحكي شكو؟ احكي يما ايش بيك؟ خير يوم صاير. يوم حبيبتي شنو ايش بيهم؟ انت ليش تبكين ام حياة؟ خير صاير شيء؟ أمير مات. يا امير أخوك راح. ايش تحكين انت؟ شنو؟ يما أبو الحسن ليش عملتني وحدي؟ ليش عملتني وحدي؟ لا تقول لي شنو امير وين؟ وين امير؟ ايش موته؟ لك امير! امير! لك اموري! لك امير! شو مسوي فيك؟ قوم امير، قوم امير، قوم، تسمعني؟ امير امير اني سالم، قوم قوم خل اخذك المستشفى. امير اموري امير تسمعني؟ امير امير بشرفك امير، ابوس ايدك لا تعوفني وحدي امير. لا اله الا الله. لك اموري ما خوي. بالقرآن انطيك اللي عندي والما عندي. اقعد. الذهب والمحلات والبيت امير، بس قوم. كميل زين بشرفك بس قوم صالحني. امير امير بشرفك امير، تعوفني زعلان وتروح؟ لك امير اموري اموري زين انا اكبر منك، غير انا اموت، انا اموت قبلك والنوبة انت تلحقني يا امير. امير بشرفك لك امير امير عمو بشرفك قل لي هذا حلم، الله يخليك عمو، عمو الله يخليك قعدوني قل لي هذا حلم. لك امير لك امير لك ايش سويت بروحي؟ لك ايش سويت بروحي؟ لك يا اخويا، لك يا اخويا عمو، لك عمو يا اخويا، يا ابويا يا ابويا يا ابويا يا ابويا. لك يا ابويا لك يا ابويا لك ابويا لك قوم خلي العب. لا اله الا الله، لا اله الا الله. عوفه تعال تعال. لك.